السلام عليكم، اهلا وسهلا. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا بخير وعلى خير، والفيديو ديالي دائما يا ربي يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم جيت نشارك معكم واحد الطبيله تاع رابع العيد، ونشارك معكم اوسي واحد الكاك زوين اللي خديته من عند واحد الصديقه ديالتي كاينه في الانستغرام. صراحه مني عجبتني الوصفه جربتها وكي درتها وعجبت وليداتي، وقلت علاش لا غادا نشاركها مع الحباب ديالي. بطبيعه الحال تشاورت مع مولاتها لان انا خديتها من عندها. علاش قلت لكم حنا كنشاركوا مع بعضياتنا، كنبارطاجي مع بعضياتنا، والكمال لله سبحانه وتعالى. انا كتعجبني حاجه عندك وانت كتعجبك حاجه عندي، هذا هو الهدف ديالي وهذا هو المقصود ديالي. يعني حتى واحد ما متعلم وماشي عيب مني كنقولوا رحنا خدينا هذه الحاجه من عند هذا الانسان، راه ماشي عيب، بالعكس انا كنحسها كتجيني قمه، كتجيني حاجه زوينه صراحه. ضروري ما نقول شكرا للبنات على التفاعل ديالكم، شكرا للبنات على التبارك ديالهم، شكرا للبنات اللي قالوا لي بصحتك وتستاهلي كل خير، تستاهلوا الجنه والنعيم ديالها. الله يخطيكم، الله يكبر بكم، والله يحشمنا. شكرا على البنات الجداد اللي التحقوا بيا، كنقول لهم مرحبا بكم، نورتوني. شكرا جزيلا على كل واحد كيقول كلمه زوينه في الحق ديالي، يعني الله يكبر بكم، ما تخيلوش قداش بصح نيت كنفرح. وشكرا شكرا شكرا. واللي اول مره غادي يشوف لا فيديو ديالي كنقول له مرحبا بك، معك لبنى من قناه عالم لبنى. القناه ديالي شامله هكذا، مره هكذا حويجه كنعرفها كنبارطاجيها معكم في الكوزينه، مره هكا طبيله ديال الفطور، طبيله ديال الغداء، مره حبيبي يجي عندي، مره حنا خارجين. هذا هو يعني كنشارك معكم شي حوايج اللي انا كنعرفهم واللي كنقدر نديرهم والله يقدرنا. وهذا الشيء اللي كاين الحبوبات ديالي. كنتمنى لا طابل تنال الاعجاب ديالكم ويروقكم ذوقي هكذا، تاخذوا ولو فكره صغيره، ودائما في انتظار تعليقكم الزوينه اللي كتشجعني وكتفرحني. تقولوا لي الطويله كيفاش جات. الوغ قلت ضروري نهار الحد نط كي جاني الكادو، قلت ضروري خصني نوض نوجد واحد الطويله تكون زوينه. الساعه الحمد لله ربي ما حشمنيش، ما درتش شي حاجه كثيره بصراحه. انا كما كنقول لكم ما كنجهدش على راسي، كندير اللي كنقدر عليه والحمد لله ربي ما كيحشمنيش. صيبت واحد هذيك الكاك اللي صوبت، وصوبت واحد شويه الحرشه، حطيت شويه ديال الكاطو، صوبت هكذا هكا هكا منا حاجه مع حاجه، نتوما مالي الخير. وهنا على بركه الله غادي نبداو بالمقادير ساهلين. 3 البيضات، 100 غرام ديال الماسكاربون، 100 غرام ديال السكر، 150 غرام ديال لافارين، باكيه ديال الخميره ديال الحلوى ديال 11 غرام، ونص كاس ديال الزيت، وطابله دو شوكولا ديال 100 غرام. هذا للكاطو. وعلاش للتزيين غنحتاجو واحد الكريطينه ديال كريم ليكيد ديال 30% دو ماتيير غراس، واحد المعلقه كبيره ديال اللوز ولا كاوكاو ولا اللي عندكم، نوازات اللي عندكم، واحد طابله دو شوكولا. فوالا يلا على بركه الله نبداو. وقبيصه ديال الملحه. بسم الله على بركه الله غادا نبداو ان شاء الله. على بركه الله. كما قلت لكم البنات انا غنخدم بالكومباكت، مي تقدروا المقادير راهم ماشي ديال لا تيرموميكس لا ديال كومباكت. انا كما قلت لكم خديتهم من عند الحبيبه ديالتي، غنخلي لكم الرابط ديالها عند قناه وفي الانستغرام. صراحه كي جربتها وعجبتني قلت علاش لا غادا نشاركها مع الحباب ديالي. ومن طون مني حطيتها في ستوري ديالي قالوا لي البنات واش تحطيها لينا في لاباج. ايوا تشاورت مع مولاتها وقلت علاش لا. فوالا شويه ديال الملحه، غنطلع البيض والسكر عادي. المقادير غنخليهم مكتوبين اون كاو. فوالا وهنا غادا ندير هذيك 100 غرام ديال البيض والسكر راه طلع عندي. هذيك 100 غرام ديال الشوكولا غادا نديرها في ميكرووند، بعد غادا نغاجوتي عليها الزيت. وهنا غادا نزيد 100 غرام ديال الماسكاربون. فوالا على هنايا دوبت هذاك الشوكولا، غادا نزيد معاه نص كاس ديال الزيت ونحركو مزيان على باش نضيفو على الخليط هكا تي يندمجوا ليا مع بعضياتهم. فوالا سي بون. غادا نحطهم دابا في هذا. بسم الله.
فوالا هنا خلطنا كلشي. دابا غادي نزيد 150 غرام ديال لا فارين ونزيد الخماره 11 غرام. صافي. والفران ديالي راه مسخن على درجه الحراره 180. المول ديالي راه مدهون سي بون. صافي. والخليط ديالنا صار جاهز. فوالا فوالا au four. وفوالا هنايا بعد ما هذاك الكريم ليكيد غلا سي بون حيدتو. دابا غادا ندوب هذاك الشوكولا. هي مولات الوصفه ما دارتش هاد الملكه، ولكن انا يعني تقدروا كما بغيت زعما نقول لكم تقدروا تغيروا، تقدروا تبدلوا، تقدروا زعما الشوكولا اللي بغيتو. هي دارت 100 غرام ديال الشوكولا نوار و100 غرام ديال الشوكولا بلون. انا درت غير هاد الشوكولا ديال ميلكا. فوالا اولي بون. انا كنصايب زدت واحد 2 طابلات ولا مع 3 ديال الليمون. غنحرك مزيان. وهذا الخليط ضروري، هذه المرحله، هذا الخليط غادا نبقى نزيدو على 3 المرات. نبقى نزيد بشويه بشويه نحرك عاد حتى الاخر. يعني نبقى نزيد بشويه بشويه، ما نزيدوش ضربه واحده. وفوالا هكا نحرك حتى يدخل هذا الشيء مزيان. عاد باش نبقى نزيد 3 المرات. صافي تنكمل. فوالا الكيك ديالي وجدات. خرجتها من الفران، خليها حتى تبرد باش نحطها في الطبسيل اللي غادا نحطها ديريكت فيه. صافي. هنا ملي خلطت مزيان داك الشوكولا غادا نزيد هذاك اللوز مهرمش. تقدروا ديروا اي حاجه هكا. صافي. وغادا نخليه يبرد على خاطرو. نخلي الكيك دابا نخرجها من الفران حتى هي تبرد وندوزو لطريقه التزيين. عندي مولي الكاطو ديالنا. فوالا البنات بالنسبه لها اللي خداو هاد ليمون هادو، انا اول مره منك تخديتو شحال هذا منك تخديت الاول كان قال لي الراجل راه ما كيدهنوش، ولكن لا خصو ضروري تدهن. معلومه. صافي. دابا غادا ندير هذاك الصوص ديال اللي خدمت هكا، نخليه حتى يبرد. والزواق لكم اللي بغيتو، بونبون شويه ديال هذا، شويه ديال اللوز مهرس اللي لكم واسع النظر. فوالا ليسونسيال انها كتجي رائعه جدا جدا. صافي. هنا الكيك ديالنا بعد ما برد انا زدت له هاد الاضافه هادي الشوكولا. هادو رقائق ديال كما قلت لكم انا الصراحه كيبقى الزواق على حسب داكشي اللي عندكم في الدار تخدموا به. تقدروا تخدموا بلي فخوي اللي بغيتو. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكاطو ديالنا. انا درت له شويه اللوز هكا كاسي، ودرت داك الرقائق ديال الشوكولا. بما انها كيك وشوكولا الصراحه كتجي اكثر من رائعه. شكرا حبيبتي على الوصفه. انا كما قلت لكم جربتها، وانا نقول غادا نبارطاجيها. مني حطيتها في ستوري تاعي تاع الانستغرام سولوني البنات وقلت الا علاش لا غادا نصورها. نتمنى لا فيديو تعجبكم. وهنا كما قلت لكم صوت واحد شويه ديال الحريشات صغيورين، يعني فايت لي مشاركتهم معكم. كيجيو الصراحه فيت في بيان في، كيجيو زويونين. وتا هاد البلونش الله يرحم لها الوالدين. وانا صايبت واحد شويه ديال دانون درتو بهاد الكيلوكس هذا.
وفوالا هذه هي الكيك اللي كنت صايبت نهار الحد. فوالا درت شويه ديال الكرواسون. كما كتعرفوا الفطور كنمشي نشوف شنو غادي ياخذوا لي وليداتي. صايبت واحد شويه ديال الفرomاج هكذا، شويه ديال الجو. فوالا الطبيله ديالتي طلعت على هذا الشكل هذا. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. صوبت واحد شويه ديال البيض وكاشير والطوماط والزيتون والكونكومبر. نتمنى الطبيله ديالتي تعجبكم. وهذيك الكاطو اللي كنت شاركت معكم ديال التمر الصراحه اكثر من رائعه، جات غزاله صراحه. وانا كنت صيبت واحد شويه ديال المقروط اللي جا يا سلام. الا عجبكم لا فيديو ديالي ما تنساوش تبارطاجيو مع الحباب ديالكم هكذا ياخذوا فكره يشوفوا هكذا حويجه. نتمنى لا فيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. شكرا لكم جزيلا. ما بقى لي الا نقول لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. تبقوا لي على خير ومع السلامه. خليتكم بفرحه الله. كملوا الفيديو كامل. باي باي، مع السلامه.